انا ست نادين، بنات كبار وابني كبير، يجي للبيت يدخل للديوانيه ساعة ساعتين ويا البنات ويطلع. يا عيني فيك اخي علي، اي. انا ما علي، هم يطببوه، انا اصعد فوق. يابا. لو مرات يجي. باعي ماما، ما له علاقه، انت بالبيت حتى اذا ما يشوفك، انت بالبيت انت مرة محرمه، البيت البي مرة محرمة علي. ولكم اني لا فقيهه ولا احكي بالدين ولا اعرف عمي بالدين، كل شيء ما اعرف، بس اكو عقل، عقل هنا بالراس، وشيء احنا تعلمناه، اصول اصول اصول. انت محرمة عليه، طلقك، انتهيتي منه. هسه المنطق منطق والاصول اصول، ما ينزعل من عندها. ما يصير يجي للبيت وانت تطلقه، يمه حرام. التناقض ما احبه.